السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير من بحر اسكندرية الأنفوشي، قلعة قطيباي وممشى القلعة ومتحف الأحياء المائية ومتحف المائية المحنطة والدنيا الجميلة ولسان القلعة وبحيرة القلعة. أجمل أماكن اسكندرية للفسحة يا جماعة، فسحة مجانيا بره القلعة. هتخش القلعة جوه 60 جنيه الناس العادية، 30 جنيه للطلبة، مجانا للناس الكبيرة. الدخول بفيزا يا جماعة، اللي يجي هنا يكون معاه فيزا. في كمان جوه بالليل كده من الساعة 8 الصوت والضوء تقريبا 150 جنيه أو 200 جنيه كده في وسط كده، 150 200 يعني. بيعرض تاريخ مصر الفرعوني كله على جدار القلعة بالليل من أول مدينة، يعني من أول المغرب، بعد المغرب على طول كده يعني. هنا في مراكب الفسحة يا جماعة برضو، النفر تقريبا ب20 جنيه، مركب على بعضها كده ممكن 100 جنيه حسب. بصوا متفق مع المراكبي، هو قال لك 200 قول له 100. ممشى القلعة الجديد ده يا جماعة لسه ما فتحش، طوله 550 متر، لافف كده لفة حوالين القلعة، حماية القلعة. لا مش هحط. بص يا جماعة، الممشى واخد حوالين القلعة كله، داير ما يدور واخد القلعة بحماية القلعة يعني. على قطيباي دي يا جماعة ب60 عادي، 30 للطلبة مجانا، الناس الكبيرة فوق ال60 مجانا الدخول بالفيزا. بصوا ده بقى مدخل القلعة من ورا أو سور القلعة. لو المشاية دي كانت إيه، في بيقف فيها كده الرماة بيرموا إيه السهام على المراكب اللي جاية، ومن فوق كده كان بيقف قطيباي في فوق السطح دوت يتفرج على المراكب وهي جاية. وعلى الأسوار دي كان إيه بيقف كده إيه الناس بالمدافع والسهام يحموا اسكندرية. كان بقى في الطابية دي يا جماعة، الطابيات دي كان أول خط دفاع عن القلعة، الطابيات الأربعة دول. والممشى القلعة الجديد. مرسى مراكب وفسحة جميلة. بص في ناس بياخدوا مركب يخشوا على الممشى هناك، مجموعة صيادين بقى مش عارف بيصطادوا ايه، مش شايف حد بيطلع حاجة يعني. الجو يا جماعة رائع النهاردة، جميل، حرارة 28، الشمس كده، السحب برضه مغطية على الشمس كده ايه، فعاملة جو جميل كده. المية هنا جميلة جدا. ده الممشى يا جماعة جميل جدا الصراحة. لما يفتح بقى ان شاء الله كده نخش كده ايه، نتمشوا عليه ونشوف ايه اللي هيحصل فيه. امتى بقى قالوا هيفتح عيد الثورة 26 يوليو، ما فتحش ليه مش عارف الصراحة. لماذا لم يفتح مش عارف. في سمك عم في السمك عم.
حاجه هنا تستاهل الواحد يجي يصطاد ولا ما فيش؟ ولا ارزاق بقى دي؟ الرزق بتاعت ربنا. لا ما وبعدين دي حاجه. عايز تصطاد، تيجي الصبح بدري، ارض الشقشق، تروح قاعد ترمي عليه هنا. على البطاطا. فتره. لو في شراغيش، لو عايز معاك برغوث تشتغل على الشراغيش. ربنا ييسر حاجه يا رب. بس الميه كاشفه هنا، الميه كاشفه. صيادين القلعه يا جماعه. البحيره. بره يا جماعه في باقي الأحياء المائية، وفي زفير، الأحياء المائية المحنطة، نادي اليخت المصري، وإيه تاني؟ ممشى القلعة. الجو يا جماعة رائع بجد، رائع رائع يعني. بصوا فسحات المراكب دي، المركب على بعضه كده ب 100 جنيه، 150 جنيه، 120 جنيه، 200 جنيه، حسب انت وشطارتك مع المراكب يعني، انت وجدعنتك بقى. يقول لك 200 قول له 100، هيرضى، مفيش حد اصلا. رب بيفتح الطبيعات دي يا جماعه بقى، لما بيفتح الممشى ده نيجي ان شاء الله نصوره ان شاء الله. بحري والأنفوشي واسكندرية والقلعة، أجمل مكان في اسكندرية يا جماعة. بصوا راحة نفسية، منطقة واسعة كده حلوة مريحة، عايز تستحمى، عايز تلعب، عايز تصطاد، عايز تقعد، عايز أي حاجة هتعملها هنا. عايز تخش القلعة تخش، عايز تتمشى بره ببلاش، ممكن من غير ولا مليم تقعد هنا تقضي النهار كله مجانا. شكرا يا شباب، شرفتوني كده دايما في القناة. يا رب بقى الشير واللايك ودعم القناة والاشتراك، ونبعت لاصحابنا كده الفيديو اللي بيحبوا بحري، ونعمل لايك للفيديو ونعمل تعليقاتنا. عجبكم او مش عجبكم قولوا، برضه عجبكم قولوا عجبنا، مش عجبنا قولوا مش عجبنا. عايز اي حاجه في اسكندريه قول لي يا جماعه، في اي مكان في اسكندريه قول لي صوروا له ان شاء الله. شكرا يا جماعه، نتقابل ان شاء الله في فيديو جديد في يوم جديد في مكان جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.